وحينما ترى حاسدا قل 3 مرات حتى في سرك دون أن تسمعه، 3 مرات. عين نظرت فاخترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. 3 مرات. كيف تعرف أنك تدمر نفسك وشخصيتك؟ لكن قبل أن نبدأ لا تنسى الإعجاب بالفيديو ومتابعتنا. هناك عدة أشياء إذا كنت تفعلها فاعلم أنك تدمر نفسك بشكل مثالي. أولا، عندما تهتم بآراء الناس وتتعامل معها بجدية مفرطة وتصبح ضعيفا أمام ما يقولونه عنك سواء أكان خيرا أو شرا. ثانيا، الانشغال بالآخرين. عندما تبدأ في مقارنة نفسك بالآخرين فأنت اخترت تدمير نفسك بشكل مثالي. ثالثا، مصاحبة الأصدقاء المحبطين. الأصدقاء المحبطين هم سبب في قتل طموحك وإصرارك على تحقيق أهدافك وشعورك الدائم بالاكتئاب والفشل. رابعا، الانسحاب والعزلة. عندما تبدأ في الانسحاب من العلاقات الاجتماعية وتجد نفسك عازما على الانعزال والابتعاد عن الآخرين فهذا قد يكون دليلا على تدمير شخصيتك. خامسا، عندما تلغي شخصيتك ولا تستطيع أخذ قرارات هامة في حياتك وتترك الآخرين يتحكمون في رأيك وقراراتك حتى وإن كان لك رأيا مخالفا. سادسا، محاولة إرضاء الناس. إذا حاولت فعل ذلك ستخسر نفسك ولن ترضي أحدا لأن رضا الناس غاية لا تدرك. سابعا، عندما تكون كثير الاعتذار حتى وإن لم تكن المخطئ. ثامنا، لا تعتني بنفسك. عندما تغفل عن الاعتناء بنفسك وبصحتك العقلية والجسدية وتتجاهل احتياجاتك الأساسية مثل النوم الكافي وممارسة الرياضة وتناول الطعام الصحي فقد تكون تساهم في تدمير نفسك. تاسعا، الشعور بالاستسلام وعدم الرغبة في التغيير. عندما تشعر بأنك قد فقدت الرغبة في التغيير والنمو الشخصي وتقبل الوضع الحالي دون محاولة تحسينه فأنت تدمر نفسك بتسليمك لليأس والاستسلام. عاشرا، إذا كنت تشاهد هذا الفيديو ولم تتابعنا ابتعد عن هؤلاء الأشخاص 10 والأخير هو الأخطر. أولا، ابتعد عن أولئك الذين لم يحققوا أي شيء في حياتهم ولكنهم ماهرين في لوم الآخرين دائما على فشلهم. ثانيا، ابتعد عن السفهاء والمدمنين، لا يمكنهم إفادتك على أي حال فهم في حالة سكر دائم. ثالثا، ابتعد عن الأشخاص السالبين والتعساء وكثيري الشكوى الذين لا يستطيعون رؤية نعم الله الكثيرة عليهم فإنهم لن يجدوا السلام مع أنفسهم ولن يسمحوا لك بالعيش بسلام أيضا. رابعا، ابتعد عن أعدائك والحاسدين والحاقدين ولا تشاركهم أسرارك لأنهم سيفعلون أي شيء لإسقاطك. خامسا، ابتعد عن الذين يتحدثون خلف ظهرك فإنهم أشد الناس نفاقا. سادسا، ابتعد عن كثرة النساء في حياتك وابتعدي عن كثرة الذكور في حياتك، ستضيعان الكثير من الوقت والطاقة ولن تصلا إلى أعلى مستوياتكما. سابعا، ابتعد عن الأنانيين والنرجسيين، سيسممون حياتك ولن تقوى على النهوض مرة ثانية. ثامنا، ابتعد عن لعب دور الضحية ولوم الحكومة والناس على مشاكلك، بدل ذلك كن مسؤولا عن حياتك ثم تعلم أشياء يحتاجها السوق وسترى نفسك تمضي قدما. تاسعا، ابتعد عن من يحاول إقناعك بفكرة الحياة قصيرة افعل فيها ما شئت، تذكر أنها فعلا قصيرة، فحاول أن تعبد الله وتعمل خيرا تلقاه، وضع الحياة الأخرى بين عينيك. عاشرا، ابتعد عن أي شخص عاق لوالديه إن أردت النجاح في الدنيا والآخرة. كل الناجحين لهم نصيب كبير من بر الوالدين. هل تتفق؟ تابعنا للمزيد. إذا بلغ أحدكم 40 سنة فليأخذ حذره من الله. لماذا عمر 40؟ والله عز وجل كذلك في القرآن الكريم خصص عمر 40. سبحان الله، لماذا هذا العمر بالذات؟ في سورة الأحقاف يقول جل وعلا: حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. وكأن هذه الآية هي توديع للحياة، لأن ماذا بعد 40؟ ما بعد 40 إلا الذبول والنزول. 40 هي الربوة العالية
التي يقف فوقها المرء ناظرا لحقيقة الدنيا بعد أن كان تائها في غياباتها وشعابها. تتضح له الرؤية سبحان الله. في 40 الإنسان كان وقف فوق مرتفع عالي وبدأ ينظر إلى المشهد عن بعد، يرى النظرة الشمولية. عمر 40 هو عمر التشبع من تجارب الحياة، هو عمر اتضاح الرؤية، هو عمر انطفاء جذوة وحماس الشباب. الكبير بيضل كبير، نحن ما عنا لا دفاتر ولا صفحات، نحن الدمار بحاله. اسم الأول متصدر، مو مغرور ومتكبر، واللي يريد يقلدني ما يطلع لك لا تفكر. الموت ما يرحم، اسمع مني وتعلم، كبر الشرب ما يهمني، لا تقرب صوبي بتندم. الحربي انا بغني، بالرومانس اسمع فني، الهيبة هذا جوي. اللي عنده تكاسل في أداء الصلاة ويحس إن الصلاة ثقيلة عليه، أوصيه ب3 دعوات حافظ عليها وكررها، وبإذن الله إن الله يعطيك القوة والنشاط في أداء الصلاة. الدعاء الأول كرر وقل رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. الدعاء الثاني قل اللهم اجعل قرة عيني في الصلاة، اللهم اجعل قرة عيني في الصلاة. الدعاء الثالث اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أوصيكم بهذه الأدعية ال3، وأسأل الله أن يرزقني وإياكم القوة والنشاط بأداء الصلاة كما يحب ربنا ويرضاه. قولوا آمين. 10 علامات خطيرة تدل على ضعف شخصيتك، عليك التخلص منها فورا. أولا، كثرة الطيبوبة والسذاجة، مما يسمح للناس باستغلالك بأبشع الطرق، وحين لا تستجيب لمطالبهم يبدأون باتهامك بأنك إنسان سيء. ثانيا، الاعتذار عن كل شيء حتى إذا كنت لست المخطئ. ثالثا، العيش لإرضاء الآخرين كالخوف من آرائهم ومقارنة نفسك بهم. تذكر أن ارتباطك بالآخرين قادر على تدميرك نفسيا إذا لم تنتبه لتصرفاتك معهم. رابعا، عندما تكون سريع الغضب والعصبية، ذلك ناتج عن عدم قدرتك على التحكم في نفسك. عليك أن تعلم أن الإنسان القادر على التحكم في انفعالاته قادر على التحكم في أي شيء. خامسا، كثير الشكوى والتذمر، ستقضي بقية عمرك منبوذا ووحيدا بهذه الصفة السيئة. أنصحك أن تبتعد عنها ولا تشارك همومك مع الناس. بكل بساطة الشكوى لغير الله مذلة. سادسا، تعيش بلا طموح وبلا أهداف، لا معنى لحياتك إذا كنت لا تلمك أي طموح. تذكر أن أهم مرحلتين في حياتك هي مرحلة الولادة والمرحلة التي تعلم فيها سبب وجودك في هذه الحياة وتسعى لتحقيق طموحك. سابعا، تسمح للانتقاد بالسيطرة عليك وتعكير مزاجك. ثامنا، عندما تمر بجانب مجموعة من الناس فتبدأ فجأة بالمشي بسرعة، بالتأكيد هذا خلل في شخصيتك المفروض أن تمشي على طريقتك. تاسعا، لا تستطيع النظر في أعين الناس حين تحدثهم. عاشرا، تخاف أن تجرب أشياء جديدة، تخشى رفض الناس لك، تخاف من الفشل ومن المستقبل وغيرها، كلها تعكس ضعف ثقتك في نفسك. هل تعرف صفات أخرى؟ كم تملك من أصل 10 صفات؟ شارك الفيديو وتابعنا للمزيد. يقول علم النفس: لتصبح شخصية باردة وذات كاريزما اتبع هذه النصائح. لا تكرر السؤال على شخص يتعمد تجاهلك. من يريد الرحيل تمنى له السلامة. عندما يصرخ شخص أمامك في وجهك ليتباهى بأنه قوي، انظر إليه نظرة قوية وحادة وابتسم. لا تقاطع أحد أثناء حديثه، لا تجادل الأغبياء، ولا تتدخل في شأن لا يعنيك. إن لم يستدعوك فلا تذهب، ولا تثق أبدا في من خانك. كن شخصا غامضا، كن راضيا بنفسك، لا يهمك ما يقوله الناس عنك. لا تعطي أحدا أكثر من قيمته. تعلم باستمرار، وتجنب مقارنة نفسك مع الآخرين. لا تصدق من يتأخر عن الرد على رسائلك بحجة أنه كان مشغولا. لا تراسل شخصا مجددا بعدما تجاهل رسالتك. لا تعطي أحد أكثر من قيمته. عند بلوغك سن 30 يجب أن تعلم هذه الحقائق الأخيرة في غاية الأهمية. أولا، إذا تجاوز عمرك 25 ولا تزال تقضي معظم وقتك في اللهو والحفلات والنساء، اعلم أنك تخسر طاقة شبابك في الشهوات، ولن ترضيك نتائجها عند بلوغك 40.
عليك أن تستيقظ وتفعل شيئا لحياتك قبل فوات الأوان. ثانيا، في سن 30 يجب أن تكون ذكيا بما يكفي لتعلم أنه لن يأتي أحد لإنقاذك سوى نفسك. تمرن واستثمر في نفسك وادرس اختياراتك وتعلم أشياء جديدة. ثالثا، إذا كنت تائها وتشعر أنك لا تملك أي مهارة، إليك الحل. اختر مجال تحبه ثم اختفي لمدة 6 أشهر وقم بالكثير من العمل حوله من الأساسيات إلى الاحتراف. وخلال هذه العملية ستلاحظ أن 99% من مشاكلك ستختفي، لأن معظم المشاكل تأتي من الفراغ. رابعا، تعلم أن تقول لا تكن متاحا أكثر من اللازم، لأن الناس لن تقدر أي مجهود تقوم به لأجلهم، وبعضهم لا يشعر بالخجل عندما يستغل طيبة قلبك. خامسا، لن تفشل أبدا إذا لم تستسلم. كل طرق النجاح متعبة وتبدأ بنوع من الفشل وصعوبة الطريق. إذا صبرت وقاومت الإحباط والشعور بالفشل ستنجح بالتأكيد. سادسا، 4، فخاخا عليك تجنبها. اقتراض المال، الاهتمام بآراء الناس، الاعتقاد أنك مركز الكون والكل يركز ومهتم بك. صدقني، لا أحد يهتم. وأخيرا، لا ترمي نفسك في جحيم التوقعات. كلما توقعت شيئا من شخص ما كلما زادت قوة الصدمة التي ستشعر بها إذا خذلك. هل تتفق؟ تابعنا للمزيد. الرجال 4، رجل يدري ويدري أنه يدري فذلك عالم فاسألوه، ورجل يدري ولا يدري أنه يدري فذلك غافل فنبهوه،